السلام عليكم، معكم كمال الإدريسي، واليوم غادي نديكم في واحد الجوله مميزه في واحد الحي اللي كبرنا فيه وترعرعنا فيه، حي البساتين مكناس. هذا الفيديو هو اول حلقه في السلسله الجديده ديالي على اليوتيوب اللي غادي نعرفكم فيها على الاحياء ديال مدينتنا، التاريخ ديالها والحياه فيها والخدمات اللي كاينه وحتى الاحساس ديال الناس اللي عايشين فيها. واذا كنتوا اول مره كتشوفوني ما تنساوش تدعموني بالاشتراك باش نكمل هذه السلسله. حي البساتين هو واحد من الاحياء اللي كيعرفوها بزاف الناس في مكناس، حي اللي زوين وهادئ والناس ديالو معروفين بالنيه والاحترام. درتي دوره صغيره في البساتين غادي تشوف بان الحي فيه واحد الحياه اللي زوينه. الصباح كتلقى الناس خارجين الخدمه والتلاميذ طالعين المدارس، البقايا اللي عامرين بالناس كيشربوا قهوتهم ديال الصباح. وبالليل الحي هادئ بزاف، ما كاينش داك الصداع ديال وسط المدينه، هذا اللي كيخلي بزاف الناس كيفضلوا يعيشوا هنايا. حي البساتين معروف حتى بالتجاره ديالو، عندك المحلات المخبزات القصاريات وحتى داك الجو ديال المارشي اللي كيبغي اي واحد يلقى كلشي في الحي ديالو بلا ما يمشي بعيد. والناس اللي ساكنين هنا كيشكروا بزاف الجو ديال الامان. طبعا ما كاينش حي مثالي، ولكن مقارنه مع بزاف الاحياء البساتين كيبقى من المناطق اللي فيها الامان والاستقرار. الا سولتي شي حد انا ساكن في البساتين كيف داير العيش في البساتين غادي يقول لك الحمد لله، حي زوين قريب لكلشي، الناس ديالو هانيين ومكان مريح. كان هذا اول فيديو ليا من سلسله التعريف باحياء مكناس. اليوم بدينا باقرب مكان لقلبي، حي البساتين. كتبوا لي في الكومنتات شنو هو الحي اللي بغيتو ندير عليه الحلقه الجايه. شكرا بزاف على المشاهده، ما تنساوش اللايك والاشتراك وخليونا مستمرين في هذه السلسله اللي غادي نعرفوا بها المغرب شارع بشارع وحي بحي، ونشوفكم في الفيديو الجاي.